أنا لسه دافن مراتي النهارده الصبح وفعلا مكفيني. يعني أنت وهنا هترجعوا لبعض وأنا هخرج من المولد بلا حمص؟ لا مش هيحصل. على جثتي يا هقتلك يا هتقتلني. أنا مش هعيش لليوم اللي هشوفها معاك فيه. ولا ايه؟ مش حال ما انت كنت عاملها قبل كده. بقول لك انا بحب مراتك. ايه؟ مش كنت عايز تقتلني لما خدتها غصب عنها؟ خلينا اهو قدامك راجل لراجل. دوس دوس بقى وريحني وريح نفسك. دوس اللي بيقتل بيشوف جراحة. بيقتلنا انت. حياتي يا اخي. انا قبل ما اعرفكم كنت عايش مرتاح وهادي. معلش